عاملين تنور بمعرة مصريين على طريق إدلب، آخذينه بالأجار، بنعمل زعتر، جبني، فليفلي، محمر، خبز، مناقيش. اجتنا هاي الفكرة يعني من قلة الشغل، ما في شغلة نشتغل فيها، عنا عيال، عنا أولاد، يعني بتعرف أنت بدنا نعيش، عم نطعم العالم وما في شغلة نشتغل فيها غير هالشغلة هاي، فكرنا فيها يعني أحسن شغلة. فيق الصبح بكير، بنجي بنقوم على الصلاة، بنصلي، بنطلع من البيت. احنا ساكنين بحزانو، بنشيل العجين للدوار، بنجي تقاطيع يا بالزاجل. احنا عاملين التنور على طريق معرة مصريين ادلب، على طريق العام، ماخذين الارض بالاجار. يعني بنشتغل المعيشة، بنعمل زعتر، جبني، فليفلي، محمر، خبز، مناقيش، لحمة بعجين، هلي الله بيسر لنا اياه. لنا 6 اشهر، 7 اشهر، 7 اشهر عم نشتغل هون، يعني لقمة العيش. عاملين تنور بمعرة مصريين على طريق إدلب، آخذينه بالأجار، يعني المعيشة. بنجي لهون أنا وبنت عمي.